اهلا وسهلا ومرحبا بكم في القناة. صباح الخير عليكم، صباح الرزق، صباح النور والسرور، صباح الثلج والبياض. ان شاء الله راكم كلكم بخير وعلى خير. اليوم قررت ندير vlog تاع يوم رمضان، تقدروا تقولوا كامل من الصباح حتى للسهريه. Donc اقعدوا معايا حتى الاخر، راح يجيكم شوية la vidéo طويلة. قلت بصح بما اني درت واحدة برك في رمضان، donc اصبروا معايا شوية. نضت صباح بكري، قضيت واش قضيت في الدار اكيد. درك راني خارجه، الساعة راهي 9:30 تقريبا، قريب 10 غير 25 هكاك. رايحة نشري حوايج من الايكا، من هادو الاسواق اللي قدامنا، مش بعيد عليا، راني في ال quartier تاعي. نشري حوايج وندير جولة ومن بعد نروح للمحل تاعي، ومن بعد نديرو مع بعضنا فطورنا واش راح نطيبوا اليوم. donc اقعدوا معايا jusqu'à la fin de la vidéo باش نشوفوا. ندخلوا على بركة الله للايكا، نهزوا كفيفه ونبداو نشوفوا. صراحة داروا هنا في الايكا هاد، surtout الايكا، ايكا ماكس، داروا فيها تخفيضات تاع رمضان وكتبوا رمضان، يعني رمضان priser. donc التخفيضات ملاح صراحة، سلعة ما عندي ما نقول، الحمد لله في المتناول، مش غالية، ملاح. هاكم تشوفوا حتى الكافيار داروا فيه تخفيضات، يعني top des tops. لا، اليوم مش راح نشري كافيار، مش راح نشري حوايج قلال ناقصيني، شوية فرماج، نسحق الخميرة تاع الكسرة، ونشوف واش ندي معايا. ومن بعد نعدي للحانوت تاعي aussi، نحلو، نطلو واش كاين واش ما كانش، لاني اليوم مش راح نحل نهار كامل. فتحت برك شوية صباح، سحقيت حوايج، donc نكمل ساعة هنا ومن بعد نروحو، ومن بعد نروح لكوزينتي ونشوفو واش كاين. كيما قلت لكم، لهنا في الايكا صراحة كاين كل خير وكل بركة، ان شاء الله ربي يرزقنا ويرزق الجميع. خضرة fraîche مليحة، هزيت شوية كيوي رغم اني عندي، هزيت برتقال aussi، تشينا. les prix قلت لكم في المتناول صراحة، ما همش غاليين اطلاقا، يعني اللي عنده ماشي، يعني في المتناول باش ما نكذبوش. الفاكهة كاين متنوعة تاع الفصول الكل، كاين تاع شتا تاع صيف، كاين دلاع، بطيخ، عنب. ان شاء الله شهيتكم في الجنة، راني نشوف في الوحيد وسخفت على العنب على الصباح. المفيد ان شاء الله قلت لكم يرزق الجميع يا رب العالمين. تفاح، لهنا les prix ملاح، هذا المونغا كيف كيف في المتناول صراحة، les prix ما عندي ما نهدر، ما شاء الله. البنان كيف كيف، القريد هذا ويعس على البنانة تاعو، 29 كرونة الكيلو، تسمى شوية اليوم زادوا فيه parce que هذا banane écologique. donc في البلايص اخرين كيما انا البارح شريته ب 12 كرونة، يعني بلاش، مليح سوا. كيما قلت لكم هنا كملت، ما حبيتش نصور ياسر ونقصت لكم شوية في la vidéo. خرجت، الثلج راهو ما حبش يخطانا، الثلج راهو والبرد، البرد واش نقول لكم، والصيام مع البرد ما يجيش نهار ثقيل، بصح العبد شوية يجوع. هنا جيت بسم الله للمحل تاعي، enfin تاعي تاعنا، راح ندي شوية فضولي les épices ونطل على نواراتي، ما سقيتهمش قداه من يوم، خسارة حرام عليا. ونعطي لكم à peu près واش عندي واش ما عنديش. كاين مخللات، نسحق aussi زيتون الكحل فضلي في الدار، لأنا ما نحبش نشري ونكدس، c'est-à-dire كي تفضلي حاجة نروح نجيبها باش ما نبقاش نحط هاك فوق بعضها، ديك اللقطة ما نحبهاش صراحة. Voilà ها واش كاين، مش حاجة كبيرة، كلش متواضع. إحنا تاني درنا، أنا تاني درت تخفيضات تاع رمضان، نقصت الصراحة تقريبًا، نقصت، نسحق تاني الزوز، الجوز كيما تقولوا نتوما، ونسحق هنا في les épices هاذوما ال côté تاع les épices، نسحق فضلي الفلفل الأبيض ونسحق السماق. السماق هذا واش ندير، وشي هو؟ هذا واحد c'est une épice نحطو، تقدروا تحطوه في par exemple كاين هما عندهم هنا واحد les plats spéciaux، mais أنا نسحقه هنا نخدم به السلاطة، يجي فيه طعمة القارص. هذا تقول حطيتو قارص، اسمه السماق، من المفروض حتى في الجزائر كاينة ويعيطوا له كيف كيف السماق. قلت لكم نسحق الفلفل الأبيض والشي الآخر، نشوف واش نسحق، ما علاباليش لهنا، دوك نشوف واش نسحق. هذه هي خاوتي، donc نسحق القهوة العربية اللي هنا يخدموها بالهيل، طعمتها تهبل، نخدمها نطيبها في الززوة برك، قهيوة بالهيل تجي ممتازة. وفي نفس الوقت جيت نطلع على النوارات لقيتهم شاحولي، donc نسقيهم. ونستنى حتى يجي الزوج الكريم ونعطيه المفتاح ونروح. فهو عنده le double de clés، ولكن عندي حوايج نمدهم له، كاين حوايج نفهمهم عليه، des factures، ونروح لداري. لهنا ما قعدتش même pas، يا ربي واحد ما قعدتش même pas ساعة من زمان ونروح، parce que لازم نبدا فطوري باه من بعد نروح نخدم. كي نكمل خدمتي نعاود نرجع نحط واش لازم يتحط، يعني نخدم بلا mi-temps انا. donc نسقي نواراتي ملاح، بداو يكبروا لي نواراتي رغم انه البرده وشويه. المشكل انه كي يعود البرد لبرا يزيدوا في les radiateurs، donc تسخن لداخل، وهنا النبتة راح تتهلك شويه، mais معليش، مازالوا حاكمين رواحهم، ما عليهمش، حتى يبدا يجيهم الربيع ويفرحوا ويطلعوا لي bien bien. هنا كيف كيف نعدي نسحق البصل، نسحق الاصفر ونسحق الابيض كما نقولوا احنا، ونسحق الاحمر كيف كيف. ما زدنالوش البصل، هو هو نفس les grandes surfaces، نديرو فيه ب14 و90، يعني 15. لهنا روحت للبيت المتواضع، راح نبدا فطوري. درت الشوربة تاعي كما تشوفوا، عادي normal، شوربه، حطيت اللحم، حطيت زيت، دبشه، les épices، حطيت كزبر، فلفل كحل، ملح وفلفل احمر، وهذا مكان. الطماطم ما نحطهاش درك، حتى نقلي مليح مليح اللحم مع البصل، ومن بعد نحط طماطم كعب، يعني كعبة طماطم هكا رابيتها ولا سكرفجتها كيما تقولوا نتوما. حطيت مغرف ونص طماطم مصبرات باش تجيني شوية حمرا الشوربة تاعي، وحطيت الهريسة. لهنا نحلهم بعد ما يتقلى اللحم مليح في هذيك les épices والبصل، باه نحط له الطماطم ونزيد شوية ماء. donc ما نكترش الماء في الاول، ومن بعد نمرق une fois pour toutes. donc نحط الطماطم تاعي باش هكا ديما الجاري. المهم ما تحطولش القرفه، ركزوا، attention تغلطوا تحطوا القرفه في الشوربه، في الجاري. donc هنا نمرقها مليح ونخليها طيب على راحتها. نرجع للاجنحه الدجاج. دقيقة الاخرى راجلي قال لي ديري لي الجوانح تاع الدجاج، انا ما نحبهمش وما ناكلهمش. donc نعطي لكم برك التتبيله اللي راح نديرها. صراحة يجيو ملاح، يجيو ملاح، يحبهم، يموت عليهم، يقول لي ناكلهم نقرمشهم. هنا غسلتهم، شوطتهم، نحيت لهم هذاك الريش زايد، غسلتهم مليح مليح بالماء والملح والخل ضروري، نحي لهم بالمقص هذوك الزوائد الواحد. وهنا نبدا لكم الخلطة كيف ما ندير لهم التتبيله تاعهم. حطيت زيت، نحط la moutarde ضروري، مغرف كبيرة تاع la moutarde، نحط فلفل كحل، ملح. دوك تشوفوا les épices اللي انا حطيت: كزبر، فلفل كحل، فلفل احمر يعني بابريكا، حطيت زنجبيل وحطيت الكركم والملح والطماطم مصبرة والهريسة. هذا هو، ونخلط مليح مليح جيدا المكونات. الثوم ضروري، الثوم ثوم يعني frais، ثوم اخضر. ونحط على الاخر خلاص نحط عصره مليحة تاع قارص، ونزيد لهم شوية ماء اكيد باش نخلطهم مليح، ونتبل الجوانح تاعي هما الاولين باش نخليهم يقعدوا اطول مده ممكنة في التتبيله تاعهم. هنا من جهة اخرى راح نبدا في الطبق الثاني ولا الطبق الرئيسي تاعي. راح ندير des boulettes تاع البطاطا محشيين باللحم المفروم. اول حاجة نديرها ندير la sauce، plutôt ندير اللحم تاعي، يعني الحشوه. حطيت في مقله، حطيت فيها زبدة وزيت، حطيت البصل، حطيت الفلفل الكحل، الفحات، فلفل كحل، ملح، حطيت شوية سنجبيل وحطيت اللحم مرحي، ونقليهم مليح مع بعضهم، وهذا مكان، نخليهم على جنب. لهنا راح نخدم صوص حمراء عاديه: بصل، ثوم، فلفل كحل، بابريكا، les épices كل، حطيت طماطم fraîche خضرة كعب، وحطيت طماطم مصبرة والهريسة، ونخليها تطيب لي صوص عادية جدا حمراء، وش هي لازم تكون خاثرة. بعد ما طابت لي la sauce طفيت عليها. دوك راح نروح للبطاطا اللي كانت تطيب، قسمتها. لهنا راح نحي تاع البوراك ونحي تاع الطبق تاعي. نرحيها مليح البطاطا اللي كانت طيبتها بالقشور تاعها طيبتها. لهنا كيف كيف نحي en même temps نرحي تاع ال plat اللي راح نطيبو، و en même تقدروا تقولوا un gratin، و en même temps نرحي تاع البوراك. donc لهنا البطاطا زدت لها كمية مليحة تاع زبده، كمية مليحة تاع fromage blanc، حطيت الفلفل الكحل والملح شوية خلا، لان déjà فيها الفرامج، راح نزيد لها نوع اخر تاع فرماج. حطيت المعدنوس ونخلطو مليح باه نديرو بطاطا تاعي اللي راح نخدم بها le plat. La sauce تاعي طابت لي، نجيب نحطها في plat يدخل الفرن كطبقة أولى، نفرش هذيك la sauce الحمراء. ومن بعد نجيب لهنا لازم ضروري تكون خاثرة، faut pas تكون جارية la sauce. نرجع نخدم البطاطا تاعي باش نشكل هذوك les boulettes. نحكم شوية بطاطا من اللي خدمت هذاك الخليط تاع البطاطا والمعدنوس ونديرهم على شكل نبسطهم شوية في يدي على الشكل هذا، on dirait ballon ولا حفرة صغيرونة، ونحط فيها اللحم. تحبوا تزيدوا فرماج زيدوا، لان انا déjà الوحدة البطاطا راني عمرتها فرماج، درت فيها نوعين من الفرماج الابيض والفرماج الاخر تاع les tartines. ونشكلوها هكا كويرات. الوصفة هذه تعرفوها كل، لكن انا نحبها صراحة مليحة. لهنا خدمت لها une béchamel عادية، بشاميل فرينة وحليب وزبدة، وزدت لها شوية فرماج ونصبها عليها كاملة على الوجه. لا حابين تزيدوا فرماج من الفوق زيدوا، لا ما كانش انا مش راح نزيد لها فرماج لانها déjà معمرة في la farce وفي la béchamel. ومباشرة نحطها طيب. لهنا راح نوجد كل شيء ونبدا نطيب كي نرجع، مش دركا لاني دركا راح نروح للخدمة ونرجع. راح نحط هادو يرتاحوا، نروح ونرجع. هنا بعد ما رجعت من الخدمة تاعي حطيت الجوانح تاع الدجاج اللي vraiment شربوا هذيك la sauce، خليتهم في ال plat اللي يدخل الفرن. حطيت البطاطا طيب لي في الفرن، وهنا راح نبدا une génoise، راح ندير roulé au citron للسهرة. عادي خدمت جينواز عادي وخدمت له هو la crème تاعو بال citron بالقارص يعني. هنا راني نزين فيه، لهنا راهو معمر ب zeste de citron، على ديك جاي تحسوه احرش هكا لازم، لكن الطعمه تهبل ممتازة. حطيته يجمد شوية وبديت نوجد في الطابله تاعي لان ما بقاليش الوقت. هنا سريعا سريعا حطيت الطابله تاعي، درت dans le gris. انا ما نتفلسفش ياسر في الطابله تاعي، le simple des simples. هادوما هاكم حوايجي اللي كنت درتهم معاكم، الزيتون cassé، ونشوفوا واش حطيت في الطابله تاعي. يعني الاخير الشوربة تاعي جات ما شاء الله. نسيت ما حطيتلاش الدبشه لان راه عليا الحال. حطيت سلطة عادية جدا، الضربة كل على الحليب رايب والدقله. نفتحوا بهم الافتتاحيه. هذوك les sauces باش ياكل بهم راجلي اجنحة الدجاج، جاو ما شاء الله. هنا درت كيف كيف هذاك ال betterave راهو مخلل aussi. le gratin جاني يهبل. البوراك عنابي اكيد درته بالطبقات والعظام واللحم مرحي tout ça والفرماج، ودرت كسرة مطلوع. وهذا مكان، هذه طاولتي المتواضعة لنهار اليوم. بعد الفطور لازمت لي قهيوة، كنت درت une salade de fruits بالهاد ال roulé هاو كيف ما جاني، مع كعبات مقرود، فنجان قهوة، ورحمة ونعمة وفضل من عند ربي، والحمد لله يا رب العالمين. اتهلاو في رواحكم، ان شاء الله عجبكم la vidéo، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.